Mais non, les Algériens, mais non, pas Ouhoud quand même, mais non, les frères, pas Ouhoud, mais non. One, two, three, hein. One, two, three, hein. Mais non, eh, les gars, vous abusez. Bouteflika, cousin. Bouteflika, cousin. Mais non, les frères. Ça va être envoyé direct à Michou. Comment les enfants, ils savent qui c'est. Stop. C'est eux qui ont fait la bataille de Ratma. C'est eux qui ont fait la bataille d'Ouhoud, hein. شكون حنا؟ شكون حنا؟ لي زالجيريان. شكون اللي جاو يديروا لا باتاي تاع أحد؟ حنا. شكون حنا؟ لي زالجيريان. Viva l'Algérie! One, two, three! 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 Viva l'Algérie! اطلع اطلع اطلع. Viva l'Algérie! One, two, three! Viva l'Algérie! رايح. فيديو حجاج، هذا فيديو حجاج بيت الله الحرام. 1 2 3 فيفا الجيري في جبل. انتم كنتوا الفيديو قدام عينيكم في جبل احد وفي المسجد النبوي الشريف. المعتمرون الجزائريون تخلطات لهم مناسك الحج والعمره مع تشجيع المنتخب ديالهم. راكم شفتوا الفيديو. هاد الشيء راه جاني سيرا على نهج الشيعة. هذا فقط، هذا الفيديو هذا ردا على بزاف التعاليق ديال الاخوان الجزائريين اللي جاو كيقول لك لا الفيديو السابق كنت حطيته نفس الطريقه، انهم كيدعيو للرايه باش تطلع وكيدعيو لبلادهم بواحد الطريقه غريبه، واحد المناسك، واحد الطقوس، نقولوا ماشي طقوس هذيك بطريقه عسكريه ديالهم. هذا تتمه ديال داك الفيديو، حيت الفيديو السابق قلت لهم بقى لهم غير شويه ويقولوا 1 2 3 عاشت فلانه. ها هما قالوها. انا هذا الفيديو جاني صدمه. في المسجد النبوي الشريف الفوضى والغوات بحال هما اللي كاينين تما، حشومه وعيب وعار كمسلمين. واخا يديروها كاع المغاربه نبين فيديو نقول حشومه، هادشي دار حشومه عيب وعار. هذا الفيديو تكميل الفيديو اللي كان قبل. زعما ما لقيت ما نقول. المهم الفيديو ليا والتعليق لكم اخوتي، خليو لي التعليق ديالكم في التعاليق. هاد الناس عندهم واحد العقده ديال النقص، كيبغيو يبانوا. بنادم غادي يحج، دعي مع راسك، مع وليداتك، مع الامه الاسلاميه، مع السلم والسلام في جميع البلدان، في نفسك. راه ما يمكنش هذيك البلاصه وداك المكان نمشي انا نطلع الرايه ونبقى نشجع المنتخب ولا نبقى بداك. المهم ما لقيت ما نقول. انا بالنسبه لهذا الفيديو هذا خليته لكم نتوما تعلقوا عليه. الموضوع الثاني اللي غندوز ليه هو القضيه ديال البارح، ديال التصويت ديال تونس وروسيا، وهاد الجوج اللي غنهضروا عليهم بالضبط اليوم. كيقول لك هادشي اخوتي البارح حنا راه ما غنتبكاوش ونشكيو ولا وتونس ونديروا عليها حتى هي ما نعرف شنو.
هذيك القضيه ديال التصويت انها صوتت ضد المغرب راه كتعتبروا راه هي ما عندهاش. جاوني شي تعاليق تنقول لك لا هي راه حياديه ما صوتاتش، ولكن لا ما جاش معاها، روسيا جا معاها. نقول لكم علاش. المهم كيقول واحد المثل اللي ضرقك بخيط ضرقوا بحيط. تونس اصلا ليست دوله ذات سياده. للاسف القرار هذاك القرار ديال التصويت بالضبط راه صدر من قصر المراديه، هادشي اللي كاين. والتصويت ديالها تبخر به وتزيدوا في راسها. الصحراء مغربيه الى ان يرث الله الارض ومن عليها. هنا غنقول باللي مواقف المغرب تجاه بزاف ديال الناس. حنا المغاربه يكفي اننا نرجعوا للارشيف ونشوفوا فضل والخير ديال المغرب على بزاف ديال الناس اللي ما تيعقلوش على الخير. مواقف المغرب القويه تاريخيا، ما نهضروش دابا على المستشفى الميداني وعلى الملك ديالنا الله يخليه لينا فاش مشى لراسو يبين الناس، مشى في عز الازمه ما دارها حتى واحد ومشى وغامر براسو بحياته تيتسارى في الشوارع ديال تونس باش يبين ان هذا البلد امن وكذا وغيجيو ليه باش يحرك لهم السياحه والى غير ذلك. غتشوفوا معايا الفيديو قديم، موقف المغرب من زمان تجاه تونس. وهذا الفيديو كنتمنى بارطاجيو باش يشوفوه التوانسه. تشوفوا الحسن الثاني الله يرحمه في هذا النهار، شوفوا شنو قال. Majesté, si la Tunisie était déstabilisée après les événements de Gafsa avec la maladie du Premier ministre, M. Noïra, est-ce que le Maroc serait alors le dernier pays du Maghreb dans le clan occidental? D'abord, je puis vous dire que la Tunisie ne sera jamais déstabilisée. Pour quelle raison? Parce que la Tunisie est un peuple. Et on ne déstabilise pas un peuple. On peut déstabiliser un régime. On peut faire que ce pays marche claudiquant ou en peinant pendant des années. Mais de là à effacer le subconscient et le conscient tunisien, il faudrait une bombe atomique ou plusieurs bombes atomiques pour l'effacer de la carte complètement. Deuxièmement, la Tunisie a des amis qui, bien qu'étant loin, ne se contenteraient pas de la défendre par la presse ou par la radio. Militairement? Militairement, le Maroc, au cas où la Tunisie était attaquée, est prêt, a déjà pris ses dispositions pour être aux côtés du peuple tunisien. Mais quant à penser qu'on peut déstabiliser la Tunisie, tant qu'il y aura un Tunisien, le peuple tunisien restera. نظام خوتي المغاربه خصكم تعرفوا باللي نظام الحكم في تونس وحتى في الجزائر هو راه وجهان لعمله واحده، حكومات اصلا غير شرعيه وانقلابيه. هاد الدول بجوج اللي هي تونس والجزائر اقتصاد ديالها عندها دول مفلسه يعني نقولها لكم هكا اقتصاديا، وعندها واحد القاسم مشترك بين تونس والجزائر. عندهم قاسم مشترك هو إلقاء اللوم على جاذبية المغرب في جلب الاستثمارات وتنافسيته الشرسة والشريفة. طبعا هاد الشيء هما اللي قتلهم. في تونس الأوضاع ديالها مكفسة سياسيا واقتصاديا وكتعيش واحد الأوضاع ما نقولكمش. هي وصاحبتها دابا ديك الشبكه وهذيك قالوا لها جي باش نقطعوا الواد، ما عنديش بزاف مع الامثال. الشبكه والغربال تجمعوا قالوا اجي نقطعوا الواد، هي هذه ديالهم. كما قلت لكم في الاعلام التونسي كاين بان راه هذيك القضيه اللي قالوا فاش جا كريستيانو، راه درتها في واحد الفيديو سابق، حل المشروع ديالو هو الفندق الفاخر في مدينه مراكش في المغرب. توانسه داروا واحد البرنامج نقصوا هذه القضيه وقالوا باللي هذا الخبر ديال كريستيانو يحل فندق وبالضبط يختار المغرب خبر موجع. قال لك خبر ضرهم وجعهم، علاش زعما ما يختاروش تونس. هادشي اللي كاين دابا. تونس كيسحبت لها هي وصاحبتها، هي الشبكه والغربال، كيسحبت لهم دابا ان هادشي اللي كيديروا فيه شنو كيقولوا هما عند راسهم. دابا غيعكلوا المغرب، وملي المغرب غادي يتعكل غيعكلوا التطور ديالو. هادشي علاش كيديروا هادشي كامل، وهادشي ما غاديش يكون لهم ولا في الاحلام. غنهضر لكم على بالنسبه لروسيا.
روسيا اللي هي البارح عطات واحد الضربه، واحد الصفعه، عطاتها الكبرانات وعطاتها الاعلام ديال الكبرانات. البارح راه ضربوا الطم، كانوا كيتحط لهم باللي روسيا هي حليفه ديالهم، راه هي معاهم زعما صافي، كانوا راه قال لك راه حنا درناها في الجيب. روسيا هنا، انا مع روسيا هنا جاتني انها هي جمعها الحياد، هي شدات العصا من الوسط. هي كتشوف روسيا كتشوف باللي في الجزائر، كتشوف باللي الجزائر هو السوق ديالها باش تبيع الخردة ديال السلاح ديالها اللي كيرجع لفترة الاتحاد السوفيتي. راه كتبيع لها داك الشيء بواحد الاثمنه خياليه. هي لقات واحد الناس تضحك عليهم تبيع لهم ديك الخردة ديالها، ما يمكنش تدير معاها. وكتعتبرها اصلا، كتعتبر روسيا ايضا الجزائر كتعتبرها انها عميل ديالها باش تخدم ليها المطامع ديالها. شوفوا شحال مهم، شحال خايبه يعني، دايرها طريق مهم، دايرها تعتبرها ايضا عميلا باش تخدم ليها المطامع والاحلام ديالها في الساحل. وفي نفس الوقت روسيا نفس الوقت كتعتبر المغرب شريكا. شوفوا الفرق بينه وبين، كتعتبر روسيا المغرب شريكا اقتصاديا وازنا وكبيرا ومهما، قولوا جميع الحوايج اللي كتعبر على العظمه وداك الشيء. في نفس الوقت عاوتاني كتعتبر ان المغرب ما تخسرش معاه. المغرب كيلعب واحد الدور اقتصادي مع روسيا كبير، الشريك ديالها في الاقتصاد. وكتعتبر ايضا ان المغرب هو الباب اللي يخليها تدخل الى السوق الافريقيه. هذه هي نهايه ديال هذا الفيديو هذا، وكنتمنى منكم الدعم ديالكم باللايك، ما تنساوش اللايك والبارطاج طبعا، والراي ديالكم في الخانه ديال التعليق. وشكرا لكم بزاف حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه.